جيت وجبت لكم الجديد اخوتي. هذايا اكيد بزاف ديال الناس ما غادي يعرفوش، ولكن كاين بزاف ديال الناس اللي يعرفوه. هذا في المنطقة الجبلية، هذا سميتو التمر الغاز، كما كنقولوا له حنا الغاز او ادغاز، كل واحد كيفاش كينطقوا هذا التمرة هذه، هذا التمر العجيب. التمر هذا خوتي عنده فوائد بزاف. هذا يخص بالامعاء، بالمعدة، بالمصران، بكل شيء. هذا خوتي اقسم بالله الا عنده واحد الدور فعال. هذا عن تجارب، ماشي زعما، هذا عن تجارب انقذ الحياة ديال الناس بزاف. هذا بعد الله سبحانه وتعالى وفضل العشبه هذه، راه الله سبحانه وتعالى نزل فيها واحد البركة اخوتي، الى الكرم من عنده. الحمد لله على النعمة الله. المهم اخوتي، الا بغيتو تعرفوا هذا التمر هذا فاش كيخص والطريقة الاستعمال ديالو، اكيد غادي تخليو لي اشتراك في القناة وال j'aime والتعليق باش يوصلكم كل جديد ديالي اخوتي. واكيد غادي نحط لكم فيديو، حيت انا دابا جيت نقلب عليه، غادي نحط لكم فيديو قريبا اخوتي، حيت انا ماشي كنضيع وقتي ولا هذيك، هذا كنضيع وقتي واخا كنحاول نستافد انا، كنحاول حتى الناس تستافد معي. هذا علاش غادي نحط لكم فيديو قريبا. المهم غير نتوما ما تبخلوش علينا اخوتي، شاركوا مني نحط لكم فيديو، شاركوا مع العائلة ديالكم، حاولوا شي واحد مريض نقدوه الله يرحم الوالدين، اي حاجة راه مزيانه. غادي نحط لكم هذا، غادي نحط لكم واحد الفيديو ديال الريحان، بزاف ديال الحوايج، وديال الصدر. هذا ما بزاف اخوتي على طريقه التجارب، وبزاف ديال الناس، وبزاف الشهادة، وبزاف ديال الحوايج اللي كيحاول يكون بنادم بغى يصرف عليهم الملايين عند الاطباء، كيعالجهم الاعشاب اللي خلق الله سبحانه وتعالى. وهذا علاش اخوتي ما تبخلوش علينا في هذا الرسالة، ال partage وال j'aime والتعليق زوين. يلا تحياتي لكم، نتلاقاكم.